قلعة أنقرة تعتبر من أهم الأماكن السياحية في تركيا. يعود تاريخ بناؤها إلى أكثر من 3000 سنة، وتم بناء صورة القلعة على الزمان الإمبراطور الروماني، كما تحتوي بعض المباني التي يعود تاريخ بناؤها إلى القرن السابع الميلادي. كما تعتبر قلعة أنقرة من أقدم المناطق الموجودة في مدينة أنقرة، ويمكن رؤية أمثلة في الهندسة التقليدية الخاصة في جدران قلعة أنقرة بتركيا. واش la famille، السلام عليكم، نتمنى كاملين تكونوا بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد، مرحبا بكم في هذا النهار جديد. اليوم النهار الثالث اخوت في انقره. اليوم ان شاء الله غنمشيو نبارطاجيو معكم واحد القلعة اللي سميتها قلعه انقره، غنمشيو نبارطاجيوها معكم ان شاء الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد، ما تنساوش تابوناو في la chaîne، ديروا like، بارطاجيو الفيديو مع صحابكم، وما تنساوش اخوتي التحدي ديالنا ونوصلوا 10 K في اقرب وقت ممكن. المهم اخوت، دابا غنمشيو باش نقلبوا على هذه القلعة اللي ديال انقره، ما عارفينش فين كاينه. غادي نمشيو نتبعوا ال Maps، ان شاء الله يدينا البلاصة اللي باغيين. voilà، هادشي اللي كاين. تفرجوا الفيديو حتى الاخر، ما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع صحابكم. Let's go. المهم اخوتي، دابا خرجنا غادي نقلبوا على الطاكسي باش غناخذوا الطاكسي ونمشيو لقلعه انقره. خاصة صراحة الطاكسيات قهرونا حق الله في اسطنبول، ما عمري ركبت فيهم، ما كنركبش فيهم كاع، حيت عارفين الطريق، عارفين متروبيسات، عارفين الطوبيسات، عارفين المتروات. هنايا بما انك ما عارفش خاصك تركب في الطاكسي، بز منك تركب في الطاكسي. كاين ولا ما كاينش السي سعيد؟ ده كاين اخويا. طاكسيات اخويا كاين، خلص. ما كاين غير المهم السي سعيد هو تيخلص، انا عاد نركب اصاحبي. المهم اخوتي ناخذ الطاكسي، هذا هو صاحبنا ديال البارح، ياك؟ هذا ما كيديوش. بسم الله، طلع. المهم اخوتي، دابا ركبنا في الطاكسي، دينا ديك القلعة اللي غنمشيو لها ان شاء الله. نتمنى نوصلوا بخير على خير، نوصلوا نبارطاجيو معكم البيت. Washed up, don't want to believe it. Tough love, you take it or leave it. Washed up, don't want to believe it. Tough love, you take it or leave it. Washed up, don't want you to believe it. Tough love, you take it or leave it. Washed up. خوتي وصلنا للقلعه اللي جينا لها، هذا هو الباب ديال القلعة، هو هذا. ان شاء الله غندخلوا دابا ونشوفوا شنو كاين لداخل، كاع داكشي اللي كاين خصنا نعرفوه. المهم غندخلوا لداخل وغنشوفوا هذه القلعة، واش داكشي اللي شفنا في التصاور، اللي شفنا في يوتيوب، في جوجل، واش كاين ولا ما كاينش. ولا ما لقيناش كاين غندعيهم من الغير. هو اخوتي من الدخلة كتبان داكشي زوين، كاين داك المعالم ديالهم. شوف اخوتي الا بغيتي تشريو شي حاجة داكشي ديالهم هنايا. شنو هادشي؟ حجر ديالنا ولا ديالهم؟ بحال ديك الملحة ديال الحجر. هادي السناسل عاوتاني، شي زوين، شي زوين. هانا عاوتاني هنايا هادو ما شفناهم، تبعو التونيات. سعيد باقي خاصنا هادو هما ديو معنا اسطنبول، الراية التركية، داكشي بغيت تعلق في ولا شي حاجة. بارك عاوتاني هادو، تخيص لكم، تخيص لكم، تخيص. عاد دخلوا لقينا هادو. ايوا داكشي شي واعر عندهم، nice nice. تشوف مزيان. هذه الصراحة خصنا ناخذ شي سلسلة من هنا، ندير باروك من اسطنبول، ندير باروك من اسطنبول. هذا عاوتاني الراية التركية، طف طف. ناس واصلين اخويا، الناس واصلين اخوت. شي عاوتاني نطلعو من هنايا. المهم اخوت، كما تشوفوا ان هنا كاين داكشي، زعما بغيت تشريو شي حاجة ديوها معاكم وداكشي. حنا غنطلعوا الفوق نشوفوا اخر ما كاين، غندوروا عليها كاملة، نفتشوها كامله، ومن بعد عاد ناخذوا شي حاجه. خصنا ناخذوا شي لعيبة ضروري. ضروري اخويا. ضروري خصنا ناخذ شي لعيبه. باروك اصلا ملي كنا جايين اسطنبول كنا وصينا، قالت لنا جيبوا معكم باروك. المهم اخوتي، غنمشيو نطلعوا الفوق. خوتي، دابا وصلنا واحد الباب الثاني اللي هو هذا هو، غندخلوا معاه ونشوفوا واش كاين هذاك الشيء ولا ما كاينش. عينا مع هاد العقبة، حق الله الله يجي عينا بالله. كاين هاد الدروج والعقبه، كاين هاد الدخل. السلام عليكم. كاين هاد الداخل الخاويه، خاوية هنايا، جوج دراري هنايا، خاوية هنايا. مازال نطلع الفوق. المهم الخط دابا نطلعوا فين. تخيسك دروج، تخيسك دروج. دابا انا نطلع من هنا. يا سلام، سير طلع تلو. المهم الخط دابا نطلع. سير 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 سير. سير اخويا. سير سير سير. هو الاول. تخيس لك. حنا ولينا كنوصلوا للبلايص اللي جايين على وديتهم هما هادو البلايص اللي غنشوف شنو كاين هنا. خايس كندخلها، ندخلو، غنبقى ندخل هنايا. واو ناري، ما طلعش شي حاجة هنايا. نخرجو سالمين الخوت. هاي البلاصة قاطعة درجه بدرجة. يعني شحال ديال الدروج. واو، تران جالس مشماش. Evet، YouTube. حسن family. Evet. كما كتشوفوا اخوت، هذه هي البلاصة اللي جينا ليها، حاجة اللي واعرة بزاف. مازال غنزيدو نطلعوا الفوق نشوفوا واش كاين شي حاجة اخرى نشوفوها، ومازال نهبطوا لتحت. لتحت كاين الظلمة وداك الشيء، يعني خصنا شي حاجة نضويو بها. voilà، شوفوا المناظر كي دايرة، الناس كيتصوروا تما، كاينه شي واحد اخر فين كيتصور. شي حاجة اللي واعرة بزاف الدراري بالرجوله. ولكن ديك البلاصة اللي فيها الراي التركي خصنا نمشيو لها. فين هي؟ فين هي؟ فين هي؟ غتبان لكم. ديك راهي خصنا نمشيو لها، ضروري خصنا نمشيو لها. لا ضروري خصنا نمشيو لها. الفيديو فاش مشينا نصورو سامحيني، لا تجي مشينا، لا تجي كاين الخلع. غتكونوا تفرجتوا فيه، يعني قبل ما يتلاح هذا غيكون ديال سامحيني تفرجتوا فيه. دابا نمشيو نشوفوا شي بلاصة اخرى اللي تكون زوينة. يدي دراتني في الكاميرا. نمشيو نشوفوا سعيد ماذا يفعل. بس دابا خوتي غنمشي طالع في واحد البلاصة، هاي ربي السلامة وصافي. ها انت طيح من هنا مشيتي، طيح من هنا مشيتي. نطلع نشوف الفوق، الفوق ما طلعش. كاملة دروج. كنا دايرين les ascenseur ات هنا، يديروا معنا زوين. هاد البلاصة سادين، قالت ما يمكنش تطلع الفوق. ها هي كاتبين لكم هنايا، ما يمكنش تطلع الفوق، خافوا شي واحد ينتحر ولا شي حاجه. انا عاوتاني ديرها ولا مشيتي تلقى راسك في الارض. يعني بلايص واعر. خوتي كيف ما قلت لكم، هذيك البلاصة اللي لهيه راهي فين كاينه الراية، بغينا نمشيو ليها ولكن سولنا قالك ان حتى واحد ما كيدخل ليها تما، كاينه ما كيدخل لها حتى شي واحد، لا السياح لا حتى شي واحد. داكشي علاش جينا غنبقاو غير هنايا، غنصوروا لكم هنايا وغادي نمشيو لواحد البلاصة اخرى اللي زوينة بزاف. شو هاد المناظر اللي هنايا الخوت ما سخيناش بها. ولا هادشي اللي كاين اخوت، نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش abonnez في la chaîne، ديروا like، partagez فيديو مع صحابكم. كان معكم خوكم حسن، تسناو فيديو الجاي. Peace.